دابا حنايا راه حنا متوجهين للمحكمة الابتدائية بلاصة ديال التقديم، وكنتظروا نشوفوا باش ننتظروا نشوفوا شنو كاين، يعني شنو نقولوا التطورات اللي غادي توقع. داخلين دابا حنا عند طلع الوكيل الملك دابا وغنشوفوا، ما نعرف انا ما كنعرفوش شنو غادي يوقع، الاحتمالات اللي كاينه. المهم الاحتمال اللي كاين هو من بعد ان شاء الله بندوزو راه غادي يبان كلشي ان شاء الله. ونتمناو خير ان شاء الله. الرسالة تتوجه للمجتمع الحقوقي والصحفي انا في المغرب عموما وفاس خصوصا. انا اللي الرسالة ديالي كنوجه لجميع الحقوقيين وجميع الصحفيين انهم يعني يحاولوا ما امكن يحاربوا الاعتداء على حقوق الانسان، يحاربوا الاعتداء على حقوق الانسان وعلى كرامة الانسان بجميع الوسائل، بالنشر، بالنضال، كذا، لان هذا الشيء هو اللي كيرجع المغرب الى الوراء. حنا بغينا نتطوروا، بغينا نتقدموا، بغينا نكونوا عندنا ديمقراطية على ارض الواقع تمشي بيننا وبجانبنا، ديمقراطية متكاملة بكل جميع الاشكال ديالها.